style يا افضل track نزل في العام 2023. حليم تاج السر، شنو يا صاحبي؟ كسروا ال scene السوداني، دمروا ال scene السوداني، طلعوا بافضل track، افضل رد فعل على افضل track. شنو يا صاحبي؟ يا شباب، قبل ما ندخل في الموضوع يا شباب، لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر ال like عشان نكون كتار، وشكرا للدعم في كل الاوقات الفاتت، ويلا نخش في الموضوع على طول. Oh, yeah. حج يوسف. يا سلام، شوف الدخل، شوف الهيبة، شوف الجمال يا أخ. نواصل. يوسف gang، تفرق معانا رزمة اليور ولا صاحب فين، واللعبة دي ما عايزين قروش، قطعنا الشيك عايز اللعبة دي ما عايزين قروش، قطعنا الشيك يا أخي، يعني ده دليل على انهم في ثراء فاحش. طيب. تجينا تنزل تشرف يا اخوي، ال comeback ده لو جنان. داير تجينا تنزل تشرف يا اخوي ال comeback. الكلام ده معروف موجه لود المزاد، انه ما تقعد تتلاعب من بعيد، فنحن ما محتاجين قروش، داير تجي اهلا وسهلا. طيب. ده لو جنان. شنو يا صاحبي؟ قال لي ده لو جنيت، يعني اصلا ما حتقدر تصل للمستوى ده عشان تجينا. طيب. شايفك تجابد عايز تصلني، لسه بتحبي، قاعد تحاول انك تجينا، لسه بتحكي. قاعد تحاول انك تجينا، لسه بتحبي. طيب. والسنة دي كلها مقفولة صد قدر تعبي. شنو يا صاحبي؟ شنو يا my gang؟ شنو يا my gang؟ يا my gang. لعبة بتدور طيش وتهور، كلامهم fake في ال game. كلامهم fake، انه كلامهم كله كذب، واي حاجة بيقولوا دايرين يعملوها لو كان انه هم ملوك ال scene. زي ما عارفين، ود المزاد قال انه هو الاب الروحي للراب السوداني وهو مؤسس ال scene السوداني، وانه هو ما شايف زول اصلا في الساحه، فهنا حليم بيقول له كلامكم fake. طيب. في ال game الاول حضرت جو ما فاضل ليه تضرب، وده يومك اسود ظلام الليل. شنو يا my gang؟ جاك الجرع سايق سواقة ليبيا الخلا قونا النظم. سامعين الكلام ده؟ كتكوتة وبالليل بتضرب وبخطها تحت المعبر، انا ما انا ما حقر لكن حاقره. لكن حاقر. لكن حاقره كده كده، ايه يا يا. صاحبي، شايفك تجابد عايز تصلني، لسه بتحبي، قاعد تحاول انك تجينا، لسه بتحكي، والسنة دي كلها مقفولة صد قدر تعبي. شنو يا صاحبي؟ شايفك تحاول لسه بتصلني، لسه بتحبي. ليه كم سنة وانا قاعد اصبر. طبعا هنا بيدخل لنا فريك المبدع المبهر، اقسم بالله بس بيذكرني بسنوب دوج. طيب، نواصل. ينكر مين فيكم هذا سنة عادي يغدر، مهما تقول ترى ما حتقدر، خليك بعيد ما تكثر، ما جا فيني. مهما تقول ترى ما حتقدر، وما حتقدر تغدر بينا، ومهما قلت ومهما عملت ما حتصل لمرحلتنا ومستوانا. طيب. ما جا فيني متأثر، واضح عندي ما تمثل، احطك عندي مستثمر، خليك بعيد وما تكثر، تليفوني عصام. احسك عندي مستثمر، والله ده استفزاز من مستوى بعيد. نواصل ديل يا man. تليفوني عالصامت، تعرف ان انا مش فاضي. شنو يا صاحبي؟ شنو يا صاحبي؟ Shit man nigga. قال لي تليفوني على الصامت، تعرف انا مش فاضي، يعني انا اصلا ما فاضي لك، تليفوني ذاته خدتيه صامت. طيب. بين اهلي وناسي، عشت الشارع القاسي، عشت الشارع القاسي يا شنو يا صاحبي؟ شايفك تجابد عايز تصلني، لسه بتحبي، قاعد انك تجينا، لسه بتحكي، والسنة دي كلها مقفولة صد قدر تعبي. قاعد تحاول انك تجينا، لسه بتحبي، ارح. شنو يا صاحبي؟ شنو يا my gang؟ شنو يا صاحبي؟ صاحبي، شنو يا صاحبي؟ شنو يا صاحبي؟ شنو؟ شنو يا صاحبي؟ يا الله، اقسم بالله يا جماعة، بغض النظر عن اي حاجة، ال track ده يعتبر من افضل التراكات اللي اصدرها حليم، ومن افضل الانتاج اللي انتجه حليم في عام 2024. يا اخي اقسم بالله تحفة ولا اروع، افضل ممكن feature يمر علي انا، feature حليم وفريك، يا اخي ابداع ولا اروع ولا افضل. كان من افضل التراكات، وانا حاولت ابدي بس رد فعل وليس تحليل وليس اي حاجة يا شباب. شكرا لكم لدعمكم المستمر لي في كل اللحظات اللي فاتت. في ناس كتار طبعا بيدخلوا في التعليقات بيقولوا كلام كده خستكات، لكن ما في مشكلة. بقول لكم انا دايما بحاول اعمل الحاجات اللي ممكن ترضيكم والحاجات اللي ممكن تسعدكم، وانا اصلا لو ما الناس اللي بتتابعني حاصور لمنو يعني. شكرا لكم يا شباب، لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر ال like، وشكرا للدعم في كل اللحظات وكل الايام اللي فاتت، ودايما خليكم مستمرين، وشكرا.